المسلحة نرحب بكم في حفل افتتاح المؤتمر السادس عشر لأمراض وجراحة القلب. لا يدرك الكثير أن هذا العام يمثل الذكرى السنوية ال40 لأول عملية قلب مفتوح من داخل المملكة العربية السعودية. لأحيي الخدمات الطبية للقوات المسلحة على مسيرتها الطويلة والحثيثة في توطيد جراحة القلب في المملكة وبدعم لا محدود من الحكومة الرشيدة. أتمنى أن تجدوا في هذا المؤتمر فرص للاستفادة. شكري الجزيل لكم وعلى حضوركم للمؤتمر، وأشكر بالأخص المتحدثين والداعمين والمنظمين لفعاليات هذا المؤتمر. أول مريض يجري عملية قلب مفتوح بالمستشفى.